يلومن الحبايب ماخذ الشايب، يلومن الحبايب ماخذ الشايب. رحت للمدرسة وجيت لقيته كانس البيت، وعلى حظ المصخم دوم نايم، على حظ المصخم دوم نايم. وش بيه عين حظك المصخم وين نايم؟ سمعتيني؟ انت لو شايف اختي شو مسويه بزوجها كان حمدت الله وشكرته. إيه بس انا زين كنت اغني. زين بعدين انا مو موصيتك على قلم حمرة؟ عمر والله باكر اجيب لك، والله باكر اجيب لك. باكر تجيب لي؟ اي باكر. لا لا لا، هسه تجيب لي، يلا يلا. ولوين يا الله لوين؟ يا اهلا وسهلا خويا تركي. يا اخوي احمد شلونك؟ والله واجد. شلون صحتك؟ شاي شاي. يمه. لا تضوج لا تضوج عادي، يلا يابا ما لازم شاي، شو القضية؟ امس شاربي. اقول لك خويا سولف سولف، ايش بيك ضايق؟ شو اسولف عن ما انا عود جايك على قلم حمرة، وهاي على شاي عاطوا بيك، قلم الحمرة شلون راح تدبره؟ هاي عود وسطنا على قلم حمرة ولا كماليات مفتحة. انا هم عندي غضب، هم عندي حلبة مال ملاكمة. عوفها هاي حلبة المصارعة انا متعود عليها، انت سولف لي شنو الفيلم، شنو قلم حمرة؟ يا اخوي انا مصيبة مصيبتي يومي اغسل واكنس وانظف، وجايتنا هسه الظهر الا تجيب لي هسه قلم حمرة وجيت عليك وصارت بوجهها. افا افا والله صير مثلي شابعها كفخات، جايبها دق صبح ومساء ادق عليها. كفخات وهاي المخدة شنو؟ هاي المخدة شخصيتي ضعيفة وطتني نقز. نقز؟ إيه. يجوز انا هم نقز. اي انت ما سامع انقز لابن العم تحتاج ايامه؟ يمكن صدق والله. شنو تغسيل شنو تنظف، يعني معقولة تغسل وتنظف وما راضي عليك؟ اي هاي شاي تسوي، وهسه تمسح بيها الحوش اذا ارجع لها بدون قلم حمرة. هاي مو مرة، هاي فريد شوقي. ايش تسوي؟ ما تقول لي شو تسوي؟ صير مثلي قلت لك، صير مثلي. يصير مثلك؟ احمد احمد. شنو هذا الميز اللي جايبه وتثرم عليه بصل؟ ها صديقي تركي. وبعدك قاعد؟ انا مو قلت لك اغسل الملابس؟ دقم. صدها وصبري. ولك هاي بيفور ما يصدها. ايش تريد؟ يا الله اللهم وفقها واستر عليها هاي العضوة. نسوان ببلاش وراتب وقطعة، شكو علينا. شنو شو فرحان وتدعي شكو؟ شتم ما دريتوا بالقرار هذا مال العضوة مال البرلمان؟ يا قرار؟ القرار هاي مال يزوجون النسوان. ها. والله العظيم شتم ما عود دريت. وين هنا الله ويدك؟ والله تريد انت؟ إيه، وانا هم اريد. وك هاي شمرة الجنسية وراي. دقيقة. ها. Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. إذا أعجبك الفيديو ادعمنا بلايك وتعليق، ولا تنسى الاشتراك معنا لمتابعة كل جديد، كما يسعدنا متابعتك للفيديوهات السابقة في القناة.